دي شاشة بولورايزر يا جماعة. لسه شايل البولورايزر حالا اهو. ده البولورايزر بتاع الشاشة اهو زي ما حضراتكم شايفين. والبولورايزر اللي هيركب اهو قدامنا اهو. ده مستخرجينه من شاشة. قاسمين الشاشة اتنين، واخدين طبقة البلورايزر الأولى وهنركبها دلوقتي على الشاشة. وتابع معايا الفيديو للآخر. وزي ما حضرتك شايف الشاشة منورة اهي. شوف لما نحط طبقة البلورايزر بقى ايه اللي هيظهر. تابعوا معانا اهو يا جماعة. زي ما حضراتكم شايفين طبقة البلورايزر اهي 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 اهي. واحدة واحدة اهو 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 اهو. زي ما حضراتكم شايفين اهي يا جماعة الشاشة شغالة اهي 10/10. شاشة سوني 32 LCD. البلورايزر بتاعها يا جماعة القديم اهوت زي ما حضراتكم شايفين. من بعد ما شلناه هنبقى نشرح فيديو نشيل فيه البلورايزر ده عشان بياخد وقت بس. وادي البلورايزر التاني اللي لسه راكب. الشاشة شغالة 10/10. هنقفل ونوريكم صورة في الآخر. وده يا جماعة الشاشة هي بعد ما اتقفلت. سوني 32 LCD بلورايزر تغيير الطبقة الأولى من الشاشة زي ما حضرتك شايف اهو. مركز نبيل مطر، باشمهندس عماد عبد الحي.